ما يمكنش تكون ان ديفلوبور ويب وما عمرك ديفلوبيتي دي سيت ويب. الا كنتي من الناس اللي تيديفلوبيو دي سيت ويب سي سيغ اي سيغتان انك خدمتي شي واحد من لي سي ام اس بحال ووردبريس اولا جمله. اكطويلمون كاينين بزاف ديال لي زالتيرناتيف كي سو باس سور لو لونغاج جافا سكريبت. وتعرفوا بان لو لونغاج جافا سكريبت سي ان لونغاج تري رابيد. دونك لو طون دو ريبونس ديال لو سي ام اس ديالك ولا لو سيت سير يكون تري رابيد، وبالتالي غادي تربح نقاط كبيره في سيو سيرش انجين اوبتيمايزيشن. السلام عليكم، معكم محمد ابراهيم، واليوم ان شاء الله غادي نشوفوا سترابي هو واحد الهيدلس سي ام اس كي سو باس سور نود جي اس. ملي تنقولوا نود جي اس ستادير جافا سكريبت كوتي سيرفور. دونك على بركه الله اول حاجه غير خصنا انستاليو سترابي. باش انستال سترابي عندنا في لا ماشين ديالنا خاص سوا يكون عندنا اليارن او لا الان بي ام نود جي اس اون جينيرال. دونك اللي ما عندوش نود جي اس غادي يمشي لو سيت اوفيسيال اللي هو node.js.org ou غادي télécharger la version LTS. la version LTS اللي كاينه هي 14.7.0 وانا تنسجل لكم هذا الفيديو، تقدر ابخي تكون اكثر. مي ديما انستالي LTS long term support اللي هي ستابل. غتكليك على هذا لو بوطون غادي تيليشارجي لو فيشي وغادي تانستالي عندك في لا ماشين. نيكست سي تري سامبل. باش تفيريفي بان نود جي اس ديجا انستالي عندك في لا ماشين يسوفي انك تمشي للبرومبت كوموند ديالك وغادي تابي نود هايفن في انت وخاصو يعطيك لا فيرسون انستالي عندنا في لا ماشين هي لا فيرسون 13.14.0. alors باش تخدم سترابي او مو يكون عندك لا فيرسون 12 لو مينيموم، من الاحسن تكون عندك ما بين 12 اي لا فيرسون 14. سوبر. دابا غادي خصنا نانستاليو سترابي لو بروجي سترابي. alors باش نانستاليو il suffit اننا نمشيو get started وهنايا تلقاو بان عندكم الانستالاسيون فيا اليارن اولا الام بي ام اولا الام بي اكس. دونك بويسكو عندك نود جي اس يسوفي انك تاخذ هاد لا لين كابي وتمشي لنابورت كوم برومبت كوموند. انا تنخدم جيت باش، يمكن ليكم تبوزيسيوناو في نامبورت كيل اندرو عندكم في لو بي سي. انا عندي داكشي اورغانيزي، غادي نمشي لان دوسي سميتو بروجيكت la partition D و la partition D عندي ان دوسي سميتو بروجي، بحيث اننا هاد بروجيكت فين تنحط كاع لي بروجي ديالي. دونك الا درت ls غادي تلقاو دي بروجي انجولار، ادونيس، غاسبي، نود جي اس، لارافيل، بايثون، سبرينغ بوت اي اوتر، رياكت نيتيف، فلاتر. دونك انا دابا غادي نتبوزيسيونا في سترابي هكذا باش تقدروا تبداو اورغانيزيو لي بروجي ديالكم. دونك ندير واحد كلير ووسط هاد لو دوسي اون فا جينيري ان نوفو بروجي سترابي. يسوفي كيما قلنا تاخدو ديك لا لين وتحطوها باست، وهنا غادي تمونسيوني لو نون دو بروجي، مثلا ديرو ماي سترابي ولا شوف لو نون دو بروجي اللي بغيتي وتكليكي على اونطري وغادي نتسناو جوسكا كي سو تيرمين ونرجع لكم. من بعد لا جينيراسيون ديال لو بروجي غادي نتبوزيسيونا في هاد لو بروجي اللي عندها جينيرا، انا سميتو ماي بروجيكت وغادي نحلوه في الفي اس كود. خصو يكون عندك الفي اس كود ماشي بالضبط مي من الاحسن. دونك غادي نديرو كود دوت ستادير لو دوسي كون لنا فيه هو الماي بروجيكت. دونك كنكليكيو على انتر وغادي تحل هاد لو دوسي ديريكتومون في الفي اس كود. من بعد ما تيهمنيش دابا لو كود نهائيا لان ماشي با اون فورماسيون، سي ان توتوريال اللي تنوريك شنو هو سترابي. الا كنتو انتريسي بيان سور ابخي ندير لكم اون فورماسيون ديتايي على سترابي لانه سي l'alternative فريمون شي حاجه هي توب. دونك غادي نلونسي البرومبت كوموند افيك كنترول تيلد وغادي تحل لي البرومبت كوموند هنايا. دونك غادي نسد هادشي هذا كاريمون وغادي نلونسي لو سيرفور. دونك il suffit دير npm run develop enter automatiquement غادي تلونسا لو بروجي سترابي. جو بونس لو بور بار ديفو ديالو هو 1337. غاديكم هاد الانترفاس باش كري
ان كونت ادمينستراتور انه باقي يلا اول مره غادي ندخلوا لهذا البروجي. الوغ فيرست نيم غادي ندير محمد و لاست نيم غادي ندير عيد ابراهيم. لادريس ايميل هي محمد @brightcoding.dev. the password غادي ندير مثلا B majuscule bright coding 1 2 3. de la même manière bright coding 1 2 3 وغنكليكي على late start. هكذا غادي تكريا ان كونت اوتوماتيكمون غادي يعطيكم الداشبورد يشبه تقريبا الداشبورد ديال ووردبريس. الفرق ما بينه وما بين ووردبريس هو ان الووردبريس يعطيك اون ستركتور باي ديفولت لا كرياسيون دي باج كرياسيون دي كاتيجوري لا كرياسيون دو بوست. باغ كونط هنا ما تعطيكم حتى شي حاجه الا كوليكسيون حتى اللي هي ليوتيليزاتور يعني بور كريي un utilisateur, username, email, password. Donc, créons notre premier utilisateur, on se met Walid. Adresse email, il y a walid@brightcoding.dev. Le password, de 1 jusqu'à 6. وهنا هي confirmed, c'est-à-dire إلا دخلتيها off ملي غيتكريا هاد l'utilisateur غادي تنفويا ان ايميل فيغ هاد لادريس ايميل مونسيوني هنايا وبالتالي غيتسنى حتى يكونفيرمي. دونك كنقول لي انا كونفيرم ديجا كونفيرمي ان سيف وبالتالي غادي تكريا هاد ليوتيليزاتور. سوبر. دونك الا كليكيتي على يوزر غادي تلقاو الاي دي ديالو هو 1 واليوزر نيم وليد والايميل كونفيرم ديجا كونفيرمي. ان اوتر مثلا بسمه et l'adresse email basma@brightcoding.dev confirmed save. نمشيو لا كوليكسيون users غادي نلقاو عندنا دوز utilisateurs. دابا بغيت نصاوب مثلا ان سيت ويب اللي تيافيشي لي كور ديالي مثلا ديال برايت كودين. دونك غنكليك على كونتنت تايبس بيلدر وهنايا فين تيمكن لك دابا تكريي لي كوليكسيون ديالك على حسب لو بوزوان. وهذا من الحوايج اللي زوينين في ترابي ماشي تيعطيك تي امبوزي عليك اون ستركتور بري ديفيني نو انت تتكري لا ستركتور اللي بغيتي على حسب لو بوزوان ديالك وعلى حسب لا ريفليكسيون ديالك. كونتنت تايبس بيلدر وهنا غادي نكريو ان كوليكسيون une collection واش نقدروا نستوكيو مثلا لي كور نعطيوها ان نو. الوغ هنا لا كونفونسيون خاص لو نو دو لا كوليكسيون اللي تكتب يكون سينغولير لانه اوتوماتيكمون هو ياخذ اون كونسيديراسيون داك لو مو ويغيردو بلوريال ا كونديسيون من الاحسن يكون بلونجلي. كونتينيو وتيقول لي شنو هي لا ستركتور شنو بغيتي تكون في هاد لا كوليكسيون كورسز. دونك غادي نقول ليه اول حاجه يكون عندي ان شون تكست لو نون ديالو هو تايتل لو تيتر ديال لو كور. هنا تيقول لي واش شورت تكست ولا لونغ تكست نقول ليه غير شورت تكست. و ادفانسد سيتينغ نقول بان هاد لو شون راه اوبليغاتوار و لو ميني ويكون اونيك لان ما يمكنش يكون عندي جوج ديال لي كور عندهم لو ميم تيتر دونك يونيك. و المينيموم لانث ما يمكنش نكتب واحد لو تيتر اقل من 5 لي كاركتير والماكسيموم ما ديباسيوش مثلا 100 كاركتير. جو كليك سور اد انذر فيلد وغادي ناخذ الريتش تكست نسميه بادي ولا كونتنت بادي. جو كليك سور ادفانس يكون اوبليغاتوار لو مينيموم نديرو 5 وما يمكنش نديرو يونيك c'est possible يكون عندي le même contenu. alors add another field غادي نديرو media بحيث تكون عندي ليماج او التامبنيل ديال لو كور. واش غيكون عندي غير سينجل ولا ملتيبل لا غير سينجل وغنكليكي بون نكليكم تلقاو هنا دوطخ اوبسيون واش اوبليغاتوار واش غيكون غير ايماج ويا نقول ليه غير ايماج بيكونش دوطخ فيشي اوكي. واش اونيك بون ما تيهمش واش ريكواير لا. دونك غنكليكي على اد انذر او لا فينيش ديريكتومون. دونك انا دابا كرييت لا كوليكسيون لا ستركتور ديال الكورس. جو كليك سور سيف وغادي تلقاو اوتوماتيكمون غادي تزاد اون نوفيل كوليكسيون ا كوتي دو يوزرز و لو نون ديالها غادي يكون هو courses
en pluriel avec la première lettre en majuscule. Donc automatiquement on va save, c'est-à-dire redémarrage le serveur. Donc il y a courses فيها الاي و title image created at state. bon شوف اوتوماتيكمون تلقاو بانه قد واحد لو فورمولير في لا ستركتور اللي عندنا بكرينا title والبادي اللي هو rich text وهنايا ليماج و quelques informations last update by شكون اللي دار الابديت اكسيتيرا. دونك دابا شنو بغيت ندير؟ بغيت نكري اون اوتر كوليكسيون بحيث فيما نكري مثلا واحد لو كور نعطيوه لا كاتيجوري. دونك خصني واحد لا كوليكسيون كاتيجوري. دونك كرييت نيو كوليكشن تايب نسميوها كاتيجوري. ديما قلنا لو نون خاصو يكون اون سينغولير. جو كليك سور contenu اللي تيهمني يكون عندي et le nom ديال la catégorie يكون short text bien sûr خاصو يكون obligatoire. le minimum يكونوا 5. le maximum ne dépasse pas 50 caractères. au private field مثلا الا بغيتي شي champ parmi les champs ديال la collection ما يبقاش يتصيفط في l'API. دونك تقول لي برايفت فيلد. بون انا غادي نكريي غير شون واحد. فينيش جو كليك سور سيف. هنا تيقول لك waiting for start. في لا كرياسيون نابورت كيل كوليكسيون تيحاول انه يغوديماري لو سيرفور نود جي اس باش يتكريا في لا باز دو دوني هاد لا كوليكسيون وياخدها ان كونسيديراسيون. دونك هي زادت عندي كاتيجوريز ولات كاتيجوريز حنا عطينا لو نون هو كاتيجوري هو اوتوماتيكمون تيعطيها كاتيجوريز courses users. دونك خاصنا دابا نديرو لا ليزون ما بين courses و categories and users. لو شنو هي لا ليزون اللي غادي ندير؟ مثلا نمشيو للcourses وغادي نقول بان chaque cours créé par un seul utilisateur mais chaque cours peut être apparaître dans plusieurs catégories. ou une seule catégorie peut avoir plusieurs cours. Donc c'est une relation many-to-many ما بين courses ou category ou c'est une relation one-to-many ما بين courses ou user. Chaque utilisateur peut écrire plusieurs cours et un cours appartient à un seul utilisateur. Donc نمشيو courses le type ou le content type builder نمشيو ل courses هنايا je clique sur another field ونديرو field de type relation une relation relationship. Donc, هنا la relation بين courses ou catégories. Donc, la relation قلنا many to many. clique على another et on نزيدو واحد آخر. Donc, قلنا غيكون une relation ما بين عاوتاني cours و user. Donc, user هنا نلاحظو بأن user خصو يكون from users permission. ما يكونش من role. اوكي. Donc, ناخد هادي وشنو هي la relation ما بين cours et utilisateur ou un cours appartient à un has belongs to one. donc هنا belongs to many users. no user has many courses. oui هذه مزيانة. ونشوف هذه course has many. non donc هذه la relation. je clique sur finish ou je clique sur save. donc là cliquez على users في content type users غادي نلقاو بانه عنده plusieurs cours. هاهي courses سوبر. ولا مشينا حتى الكاتيجوري. بون في لا بارتي كونتنت نمشيو للكاتيجوري غادي تلقاو بان شاك كاتيجوري عندها plusieurs cours. وغادي نرجع دابا الكورسز اللي كاينه في content type هنايا وغادي نبدل هنايا في هاد لو نون. بون ما غاديش نخليها users نخليها غير user. فوالا كيما تتشوفوا معايا دابا الا كليكيت على كورسز غادي تلقاو عنده كاتيجوريز يعني chaque cours peut avoir plusieurs catégories ou apparaître dans plusieurs catégories. غادي تلقاو عنده appartient un seul utilisateur. ومني غادي نمشيو لو تيب users ولا user غادي تلقاو عنده plusieurs courses. super. donc les relations ça marche. غادي نمشي نكريي quelques catégories. add new category puisque catégorie عندها كريت لي غير فيلد واحد اللي هو name. دونك عطاني شون واحد اللي هو هذا name. غادي ندير مثلا back end save ونكري front end mobile etc. دونك لا دوزيام نديرو front end save. لا troisième نديرو mobile
وما نساوش اليو اي اند يو اكس ديزاين، ما نساوش السي مبرع سفيان المبرع. دونك عندنا دابا 4 ديال لي كاتيجوريز. شوفوا معايا ملي غتبغي نكري ان كور اد غادي تلقاو عندي تايتل، مثلا نديرو learn JavaScript on Bright Coding، ونديرو هنايا ان كونتوني لوريم ابسوم. دونك نديرو لوريم ابسوم، ناخدو ان كونتوني مثلا هذا اللي كاين هنايا كابي، ونرجعو ونحطو في لابارتي rich text. شوفوا معايا هنايا كاتيجوري، une fois je clique et afficher لي كاع لي كاتيجوري اللي كنا كرينا. puisque c'est une relation many to many تيمكن ليا ناتريبيي لهاد لو بوست او اللي هو كور plusieurs catégories. غنقول ليه backend puisque JavaScript backend et front-end، وغادي نزيد ليه حتى الفرونت اند. ولاحظوا معايا une fois je sélectionne هاد لي دو ما تيبقاوش يبانوا لينا هنا. وبالنسبه لليوتيليزاتور هو تيقول لي عندك لا بوسيبيتي في ان سول يوتيليزاتور، سوا وليد سوا بسمه، نعطيه مثلا وليد، وما عنديش الحق انني نعطيه البلوزيور يوتيليزاتور. علاش؟ لان درنا غولاسيون وان تو ميني، شاك كور est appartient à un seul utilisateur, mais un utilisateur peut avoir plusieurs cours. Donc هو بسمه. بالنسبه للإيماج، دونك ناخد شي إيماج parmi les images اللي غادي يكونوا عندي في l'ordinateur. je sais pas واش عندي شي حاجه ولا لا. دونك غادي نرجع لا بارتي ديسكتوب، ندوشو كل فوتوشوب. je prends par exemple هاد thumbnail، je clique sur upload، automatiquement غادي تراد en considération comme thumbnail او لا l'image ديال هاد لو كور. je clique sur save، وحنا كرينا notre premier cours. دونك تعطيني لنا لو بوطون بوبليش واش بغيت نبوبلييه او لا. نقول ليه بوبليي، غيترا دون كونسيديراسيون يعني بقيت بوبليا. لا ميم شوز بالنسبه للكاتيجوريز، ما عرفتش واش كنت درتهم ما درتهمش. شوف معايا درافت، دونك غير خصني نبدلهم يكونوا بوبليي. شنو المعنى ديالها؟ وي مزيان منين طلعوا لنا باغ ديفو non publié، دونك اللي هما publié تيبانوا بهذا الشكل، اللي هما non publié تيبانوا لكم على الشكل ديال درافت. دونك نخليهم درافت باش تشوفوا الفرق. دابا جا الوقت انني نيتيليزي هادشي كامل اللي درنا دابا، نيتيليزيه سو فورم دون اي بي، لان هذا headless. c'est-à-dire ما عندوش لا بارتي بريزونطاسيون، ما عندوش راس، ما عندوش لا بارتي بريزونطاسيون. لا بارتي بريزونطاسيون عندك لو شوا بين انجولار، رياكت، في جي اس، نيكست، نوكست، انجولار يونيفرسال. كاينين بزاف كاسبي، كاينين بزاف ديال لي زالتيرناتيف باش يمكن لك تكري لا بارتي بريزونطاسيون، لا بارتي فيو، لا بارتي اللي تتبان ليوتيليزاتور. داكشي اش يتسمى الهيدلس، ما عندوش ديك لا بارتي فيجوال، كيعطيك لا بوسيبيتي انك تكري لا بارتي باك اوفيس tout entier avec la sécurité, avec une API، وحتى لا بوسيبيتي انك سوا تستعمل REST API اللي هي باي ديفولت او لا الجراف كيو ال. D'ailleurs, déjà, on a fait le Bright Coding une formation dédiée à GraphQL et aussi d'autres formations là, REST API, soit avec Laravel, ou la Node.js, ou la Symfony, ou la Spring Boot, etc. Il y a d'autres formations, maintenant Angular, Vue.js, React et autres. Plein de choses. حتى إلا كنتي باغي تعرف على لونغاج جافا سكريبت دو A تولي ان ماستر اون جافا سكريبت، راه كاينه في البرايت كودين. دونك نشوفوا كيفاش يمكن نريكوبيري مثلا لا ليست ديال هاد لي كاتيجوريز. قلنا بان اوتوماتيكمون ملي تسكري دي موديول على هاد الشكل اللي هما سو فورم دي كوليكسيون تتولي عندك لا بي اي باي ديفولت. شوفوا دابا ملي ندير لوكال هوست لو بور هو 1337 بغيت نافيشي لي كاتيجوري ديالي، هنا تيقول لي الفوربيدن vous n'avez pas l'autorisation d'accéder à cette ressource. علاش؟ لانه سيكوريزي باي ديفولت، ماشي اي واحد يجي يقدر ياكسيدي لي كاتيجوري او لي بوست او لي يوتيليزاتور، انت اللي تعطي لي بريفيليج نيسيسير. دونك كيفاش يمكن ليا ان اوتوريزي هاد القضيه هادي؟ يسوفي انك تمشي للسيتينغز وغادي تلقى هنايا في لا بارتي يوزرز بيرميشن بلوجين، وغادي كليك على رولز
هنا كاين عندك authenticated او public. في لوكا ديال البوبليك اشنو بغيت ندير؟ جو كليك وغادي تلقاو هنا لي كوليكسيون ديالكم، مثلا كاتيجوري. بغيت اي واحد يقدر يريكوبيري لا ليست ديال لي كاتيجوري، دونك غنقول ليه في الفايند سي سير ا ريكوبيري لا ليست. وباش تيتيليزي ولا باش تاكسيدي لهاد فايند غتمشي بجيت لانه يتيليز REST API representation data transfer. غنمشيو بلا ميثود get et le segment slash categories. بغيت نريكوبيري غير كاتيجوري وحده avec son ID، دونك غنautoriser حتى هي مي à condition تمشي بلا ميثود get ديال HTTP ودير slash categories et ودير ID ديال ديك لا كاتيجوري. دونك هادو هما اللي بغيت نautoriser. لا ميم شوز بالنسبه للكورسز، غادي نافيشي la liste ou aussi la possibilité de récupérer un seul utilisateur. donc غادي ندير save وبالتالي اي واحد تيقدر دابا accéder. شوف une fois je clique انا قديت دابا نريكوبيري لا كاتيجوري و كاتيجوري وحده. شوفوا معايا هنايا كاتيجوري باك اند و chaque كاتيجوري بوسكو قلنا لا ريلاسيون ما بين كاتيجوري او ما بين بوست سي اون ريلاسيون ميني تو ميني. هنا تعطيني لا ليست ديال لي كور اللي فيها باك اند بوسكو عندي غير كور واحد ها هو. دونك كيفاش حتى ما بانوش لي زوتر كاتيجوريز؟ علاش؟ لانه خليناهم درافت. دونك شوفوا دابا ملي غنبوبليي لي زوتر، مثلا نرجع عاوتاني حتى لهادي وندير لها بوبليي. لا ميم شوز بالنسبه لا كاتريام درافت بوبليي. دابا ملي غادي ريفريشي لا باج غادي تلقاو بانه تيريكوبيري حتى الفرونت اند ويريكوبيري لك الموبايل. لاحظوا بان الموبايل ما عنده حتى شي كور، الفرونت اند حتى هو ما عنده حتى شي كور. لا فرونت اند عنده لانه كان داك الكور عطينا جوج ديال لي كاتيجوريز. وبالنسبه ليو اي اند يو اكس ديزاين حتى هو ما عنده حتى شي كور. دونك سا مارش امبيكابل. ولاحظوا بان ليوتيليزاتور ميمكنلكش تريكوبيريهم سوف الا انت عطيتي لوتوريزاسيون. سوبر. دونك هادشي هذا مفهوم. انت اللي تتكري لي موديول ديالك وفاسيلمون، وانت اللي تتعطي لي بريفيليج نيسيسير اكسيتيرا. دابا في لوكا مثلا ديال لا كرياسيون بغيت نكريي اون كاتيجوري او لا ان كور. دونك اشنو خاصني ندير؟ ميمكنلياش. علاش؟ لانه خاصني نكون اوثنتيفي. لاحظوا معايا باش مشينا للسيتينغز رولز قلنا في لا بارتي بوبليك pour créer une catégorie ما عطيناش هاد لا بوسيبيليتي انه ماشي بغينا اي واحد يجي يكري لنا دي كاتيجوريز، بغينا غير لا بيرسون اللي هو اوثنتيفي. وبالتالي غادي نمشي لا بارتي اوثنتيكيتد وغادي نوتوريزي اي حاجه. دونك الا كنتي اوثنتيفي يمكن لك تكري اون كاتيجوري، يمكن لك تسوبريمي، يمكن لك تحسب لو نومبر ديال لي كاتيجوريز اللي كاينين، يمكن لك دير ابديت. بون يمكن لك تحيد بيان سور، ويمكن لك تكريي دوطخ بريفيليج دوطخ رول. دونك مثلا هنايا باغ ديفو كاين عندنا alors je clique sur setting rules كاين عندنا par défaut authenticated و public. نتا يمكن لك تكري d'autres رول تعطيه لو نون description وتشوف لي بيرميسيون اللي بغيتي دير. هنا كاينين d'autres اوبسيون اللي فريمون شي حاجه دو توب وتعطيك لا بوسيبيليتي انك تتحكم في لو سي ام اس ديالك 100%. دونك انا ما غاديش ندخل في هاد لي ديتاي لان سي با اون فورماسيون، هذا جوست ان توتوريال باش نقربكم من السترابي ونوريكم لا بويسونس ديالو شنو يمكن لكم ديروا به. دابا بغيت ندير لا كرياسيون ديال اون كاتيجوري، قلنا ما يمكنش، خاصني نكون اوثنتيفي. سوبر. alors باش نوثنتيفي اشنو غادي ندير؟ اول حاجه غير خصنا يكون عندي ان لوجيسيال كليون باش نقدر نكومونيكي فيا REST API avec les différentes méthodes le verbe HTTP. لأنه في la création تنعرفوا في REST API خصنا نمشيو بلا méthode post ديال HTTP. alors سوا يكون عندك البوستمان أو الانسومنيا. أنا عندي بجوج مي أنا جو بريفير انسومنيا. voilà donc insomnia. alors bon on a déjà خدام في notre projet create workspace غنسميوها strappy. غادي نكري هنايا ان نوفو دوسي نيو فولدر غنسميه category
Host category, on va créer une nouvelle demande, request, new request. نسميها get all. نمشيو la méthode get create والURL اللي هو http // قلنا local host le port هو 1337 /hot local. هذا هو الURL باش تقدر تauthentifier localement. Mais غير خصني نعطيه les informations, le credential de la personne اللي بغا authentifier. Alors, اللي بغا authentifier خصني un body. Donc أنا في la partie body غادي نعطيه JSON ونكتب un code JSON بحيث خص يكون عندي l'attribut الأولاني اللي هو تيلعب الدور اللوغين سميتو identifier to parent يعطي l'identifiant ديالنا اللي هو جو بونس محمد at brightcoding.dev والباسورد اللي كان هو brightcoding. جو كليك sur send. alors la méthode اللي غير خصنا نمشيو بها ماشي الجيت خصنا نمشيو بالبوست باش نوثنتيفي نمشي بالبوست الURL ديالنا اللي هو localhost 1337/local وتنعطيو كوم objet JSON identifier l'identifiant ديالنا et le password send وغادي نشوفو لو روتور تيقول لي البيد request. دونك اول حاجه غادي ندير نبدل غادي ندير ان نوفو دوسي دونك new folder auth au stade auth on va créer une nouvelle demande اللي هي login. قلنا خصنا نمشيو بلا ميثود post. البادي غادي يكون جيسون create ناخد هاد لو كونتوني اللي كنا هنا لان هنا هاد الكونتوني ما عنده حتى شي علاقه بلا ريكوبيراسيون ديال لي كاتيجوري. دونك ناخد هاد لو كونتوني ونحطو هنايا وبالنسبه لي URL هو هذا كنترول سي نرجعو لهنايا encore une fois. لا بيرسون اللي غادي نلوغي بيه هو والد. لو مود دو باس ديالو كان 1 jusqu'à 6. جو كليك sur send et voilà. donc هو لو روتور JSON web token وهذا التوكن ديال هاد ليوتيليزاتور وتعطيني دوطخ انفورماسيون اللي هو وليد لادريس ايميل ديالو البروفايد لوكال يعني الفورنيسور ديال لي دوني هو لوكال ستادير اون باز دو دوني لوكال واش كونفيرمي ولا لا واش بلوكي دونك دوطخ انفورماسيون وقتاش تكريا وقتاش واش عنده دي كور اكسيتيرا. دونك وليد نورمالمون ما عنده حتى شي كور. alors je prends كابي هاد لو توكن وغادي نمشي نكريي اون كاتيجوري. دونك غادي نجي لا بارتي كاتيجوريز غنحيد هاد لو كود اللي كاين هنايا ساشون كو راني خديت التوكن. لو توكن سي دو تيب جيسون ويب توكن. دونك نقلبو هنايا على بيرر توكن. التوكن ديالنا نخليو هنايا والبريفيكس نديرو بيرر. سوبر. دابا غادي نرجع لا بارتي جيسون وغادي ندير لوبجي. قلنا بان كاتيجوري عندها واحد لاتريبي سميتو name machine learning. alors je clique sur send. هنا غير خصني نبدل هنايا ال URL هو categories et voilà. donc clique le send. شوفوا معايا لو روتور name machine learning published at created at and updated at. شنو المعنى ديال هادشي؟ المعنى ديالو بانه راه دار لا كرياسيون سي سور اي سيغتان حيت هنا رتورنا ليا لو ستاتيو دو سون اللي هو دو ريكويست هاز سكسيسد. الى جانا للسترابي مشيت لا بارتي كاتيجوريز غادي تلقى ايفيكتيفمون تزاد هنايا الماشين ليرنين اللي الاي دي ديالو هو 5 وهادشي دابا اللي شفنا دابا تنطبق على الكورسز واليوزرز اكسيتيرا حتى هما تيمكن ليا نكومونيكي معاهم فيا لا بي اي اللي باي ديفولت تتكريا وتيمكن لكم تحكموا في هادشي هذا 100%. وحتى الا مشيتو تشوفوا لا بارتي كود غادي تلقاو بانه وسط الاي بي اي تكرياو لينا جوج ديال لي دوسي اللي هما لي كوليكسيون ديالنا. الا مشيتو مثلا كاتيجوري غادي تلقاو الموديل ديالها اللي هو على هذا الشكل هذا settings. اذا بغيتو تبدلو في هادشي لو نون ديال
ديال la collection majuscule etc service et autres. donc هادشي كامل déjà existe déjà واجد، وان شاء الله الا كنتو انتريسي علاش لا نقدروا نديروا une formation dédiée فيها لي ديتاي ديال سترابي. سي ان سوبر هيدلس، ما كاينش غير سترابي، مي سترابي معروف بزاف و فليكسيبل سورتو il se base sur Node.js، وبالتالي la rapidité. JavaScript c'est le langage le plus rapide du monde، وسورتو تخدم au mode asynchrone. ونتمنى ان هاد الفيديو تكون استفدتوا منها. دعمونا بلايك باش تشجعونا نعطيكم دوطخ فيديو بهذا الشكل هذا from scratch. بارطاجيو هذا الفيديو الى بانت لكم فيه الفائده باش تستافدوا لي زوطخ، و على بروشين فيديو ان شاء الله. السلام عليكم. تقدم لكم البرايت كودينج أفضل دورات تطوير الويب وتطبيقات الهواتف الذكية، دروس عملية ومشاريع واقعية برفقة الأستاذ محمد إبراهيم وخيرة من الأساتذة ذوي الخبرة في المجال. مع البرايت كودينج تعلم بشكل أذكى، تعلم أسرع.